عمرني في حياتي تفرجت في شي ماتش ديال الكره من ال terrain، واليوم غنمشي نتفرج في اول ماتش وغنديكم معايا. دابا خصني ناخذ الطوبيس اللي يديني المحطه، ناخذ ال train ونمشيو لطرنافه. انا كنتسنى ال train في la gare، normalement الا ما دارش شي retard. Upozornění na meškání vlaku. Vlak Regional Express 1814 smer Trnava. Pravidelný odchod 18 hodín 7 minút bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 10 minút. Ohlásená يلا كنت غنقول لكم الا ما درت شي retard من دابا 5 دقائق ال train يكون هنا. هادشي اللي قال دابا هاد السيد هذا، بلي ال train ديالي غيدير retard ديال 10 دقائق، ماشي كيتلج. قول لي كيفاش لقيتيني، كيفاش طحتي عليا؟ انا جالس كان ناعس، فقت الصباح، كنفيق مع 6 ديال الصباح تقريبا هكا، عرفتي ديك الفيقه كتحل كتشوف التليفون. ما فيك ما تنوض. صافي فقت بحال هكا كنقلب طق طق طق، تلقى واحد كاتب داير العلام ديال سلوفاكيا، مكتوبة سلوفاكيا، تيهضر بالدارجة تنفهمها، مغربي في سلوفاكيا. فقت نشوف هكا كنسمع نيترا، مع نيترا سمعت بها هذه المدينة هذه كاينة. معروفة. والله حتى غندوي معاه والله. قلت المهم غادي نلوحها في هذا لا تخرامير، جاوبني هو هذاك، ما جاوبنيش غنصيفط له mail، طاق جاوبتيني صافي مشات. وشوف اصاحبي، راه عرفتي ديك الوقيته اللي صيفطتي لي message، أنت غنوريك شوف. من بعد، راه لا وراه بزاف ديال الميساجات ديك الوقيته. انايا حيت راه داك الشيء اصاحبي طرا بالزربه، راه ما كان حتى ما شي واحد فهمتيش. تيتفرج في داك الشيء اللي كندير، طاق حتى بدا كلشي كيتفرج، حتى ما بين ليلة ونهار بوك بوك حتى حتى بنادم الدراري بدا معايا قالوا لي تيتفرج. راه كاين واحد ال blogueur كاين هذاك، راه دويت معاه. بدا داك الشيء بنادم تيتزاد وبنادم بدا يصيفط لي الميساجات، تدهشرت داك التدهشيره الاول وفرحان هو بنادم تيهضر معايا، تنحل تنجاوب كلشي. عرفتي في الاول les commentaires كاملين تنجاوب عليهم، les messages كاملين كنجاوب عليهم، à disposition. كنجاوب تنقول فهمتيني ما يمكنش شي واحد دابا انا مصيفط ليا message وما نجاوبوش، ما يمكنش، c'est vrai، فهمتيني c'est vrai. خصني نجاوب كلشي. عرفتي جالس كنجاوب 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 حتى انت منهم، حتى انت مع حتى اين message صيفطتي ليا كان خصك تصيفط ليا شي message ديال انا راه ساكن في طرنافه ولا شي لعيبة، فهمتيني باش غادي طق تبان لك، كتبان لي داك طرنافه هكذا، ما انت قلتي لي شي السلام ولا ما عرفتش شي لعيبة. السلام، السلام ديال كازا ديال حي محمدي، السلام ويلا انت جاوب. ايه غابر. ولكن اصاحبي والله تفرحت من موراي تنقول واش شي عرفتي اصاحبي راه والله تفرح. انا معايا المغاربة ولكن فرحتكم من باش عرفتكم انت فرحت. شوف لينا الطاكسي اخويا، تنقلبوا على منين غادي ندخلوا. كنا غندخلوا مع الفرقة الاخرى، الفرقة الاخرى باش نقول لهم حتى هما راه مازال ما قلت لهمش. الفرقة ديال هاد المدينة هادي سميتها سبارتاك طرنافا، هي اللي جايين نتفرجوا فيها، لعبه مع واحد الفرقة من بولغاريا. حنا كنا غندخلوا مع ال public د بولغاريا، قلت ليه لا حنا مع طرنافا. كيفاش تكون l'expérience كي جاك ال terrain؟ Excitante الصاط، انا تحت تيفو حاليا، حاليا كنتواجد. طرنافا هي الاخرى في ال groupe. انت راك عارف هادشي. انا هادشي عاد دخلت المحلل الرياضي ديالنا. المحلل الرياضي. طرنافا هما الاخرين عندهم نقطة. عندهم نقطة. نقطة. دايرين عليهم تيفو. دايرين عليهم تيفو. نقطة. نقطة دايرين عليهم تيفو، خاصني عليهم تيفو. اليوم لاعبين مع واحد الفرقة ما عرفتش شنو سميتها. بلغاريا، فهمتي، بلغاريا. من بلغاريا. بلغاريا. هاد الفرقة هادي هما الثانيين ولا هما الثالثين. ما عرفت الترتيب ديالهم. خصنا نربحو، فهمتيني، داك الوقت ديال خصنا نربحو. حنا طرنافا خصنا نربحو. عندنا نقطة. عندنا نقطة خصنا نربحو. 12 نقطة. اش بالك فهادشي؟ ها؟ اش بالك فهادشي؟ لا لا واعر. الشوط الاول بتعادل سلبي. سالات ال mi-temps الاولى، الصوت مشى، ولكن كيفاش l'ambiance؟ اول مرة كندخل ال terrain ديال الكره، داكشي. l'ambiance تتخوي. عرفتي عرفتي طرنافي. سي بحال كابرين في طرنافا صاحبي. مازال تابعنا ال deuxième mi-temps، باقيين 0-0، خصنا ماركي. كالفا. كالفا ماركا اخرين، فار جا معانا. شكل ما شافوا العين. لا صاحبي لا. Erik Daniel môže páliť spoza 16 a je to gól! 1-1. الفار وقيلا بيلانتي. جاي. ونعيم صافي. الجماهير مستنى. 2-1. عشنا l'ambiance ديال سبارتاك ترنافا، ما مازال باقي تقصاو خسروا مازال. برافو ياك، برافو. غندخلوا الدار دابا وغنهضروا مزيان. غنديبريفيو. ديبريفيو. On voit dans 4 minutes. او جايت للطاكسي، يلا كنا تنقولوا دابا راه خارجين، بنادم كاين لا زحام لا دفيع لا صداع لا مدابزه لا بوليس مبرص عباد الله، لا عباد الله مبرصين البوليس. طاكسي موجود، ما كاين بان حاط طوموبيلتو كاع ما خايف عليها تهرس، ولكن راه واحد البرد، ما عادش واش انت فيك البرد حتى. لا، ماشي. البرداني. دخلنا للدار، سالا الماتش. سالا الماتش، oui. الصوت مشى. مشالو. L'expérience كانت زوينه. انا الصراحة والله تعجبتني l'expérience تعجبتني. ديال تفرج ماتش، واخا ما تتعرفش ديك الفرقه، ما عندك ما تتربطك حتى شي حاجة بدوك الناس، ديك الفرقه، ولكن داك l'ambiance بنادم تيغوت و ما عرفنا فوقاش تماركا البيت، ما عرفنا شنو وقع، المهم ولكن ترنافا. ترنافا خسروا، زالات 2-1. 2-1. تقصاو. ياك تقصاو؟ تقصاو صافي، خرجوا من هذاك ال groupe. صافي، نشوفوا شي فرقه رابحه نتبعوها. براتيسلافا. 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 لا عجبكم هذا الفيديو ديروا j'aime وكتبوا في commentaire سيروا تفرجوا في براتيسلافا، ونديكم تفرجوا في ماتش ديال براتيسلافا. خلونا نمشي تسيل. هاني. تسلو. هذا هو الاخر ديال هذا الفيديو هذا، راه تعيينا صراحة والله تعيينا، و 12 الليل هادي. شكرا بزاف اي واحد تفرج فيديو، شكرا منعم مشى معايا نديرو هاد l'expérience شكرا لك هادي. خالد. اول مرة دخلنا ال terrain ديال الكره بجوج. اول مرة غنمشيو بجوج بينا، اول مرة غندخلو ال terrain ديال الكره. واخا هنا. ضحكنا، غوتنا، شطحنا، نقزنا، غنينا، درنا كلشي، صفقنا، ما كاينش شي حاجة زعما ما درناهاش. كي جاتك l'organisation ديال الماتش، ال terrain، الناس؟ نقي clean. ما كاينش المشكل، ما كاينش الصداع، ما كاينش الدفيع، ما كاينش غادي البنات، العيالات، الدراري الصغار، الناس كبار، دخلات تدخل à l'aise، خرجه كتخرج à l'aise، الماتش كدوزو à l'aise. مشينا بدلنا البلاصة حنايا كاع بلا ما حتى واحد ما سولنا عندكم فين ticket، فين مخلصين، ما كاينش كاع داكشي. هذا ما كان، شكرا بزاف ونتلاقاو في فيديو جديد. Peace. يلا. صباح الخير، هادي 6 ديال الصباح، انا في la gare كنتسنى ال car اللي غيرجعني للدار. هو الاخر ديال هاد la vidéo، كنتمنى تكون عجباتكم. حاولنا نديرو شي حاجة، نعيشو واحد l'expérience جديدة حنا براسنا، نعيشوكم معنا هذيك l'expérience ديال terrain والماتش هنا في سلوفاكيا كي كيدوز. L'atmosphère في terrain كانت زوينة بزاف. جربنا جوج ديال الانواع ديال الجلسات، جربنا الجلسة مع ال ultras وغنينا وغوتنا ونقزنا، وجربنا الجلسة في الجنب اللي كتجلس وكتفرج مع راسك مزيان. Ça s'est très très bien passé. راكم شفتوا l'organisation كانت دازت مزيان، كلشي داز مزيان، ما كاين لا صداع لا مشاكل لا حتى شي حاجة. كنتمناو حتى حنا شي نهار في المغرب وصلوا لهاد ال niveau. شكرا بزاف عاوتاني تفرجتي في la vidéo، شكرا منعم دوز معنا هاد l'expérience هادي، رحب بيا في ترنافا. Et voilà، نتلاقاو في la vidéo الجاية. Peace.